البنات، حنا غادي نصاوبوا الورق ديال طاكوس على شكل cornet. غادي نحتاجو الدجاج، صدر تاع الدجاج مقطع، بصيله مقطعه، الزيتون مقطع، غادي نحتاجو في العطريه مليحه، الابزار، سكنجبير، تحميره والخرقوم. غادي نديرو البنات كلشي هادشي يتشحر في مقيمة ونرجعوا لكم. البنات، هنا درنا كلشي، خلطنا كلشي، ديك البصيله ديالنا والزيتون و la dinde. نشحروا كلشي ونرجعوا. البنات، هنا غنبداو نشدو الورقة تاع طاكوس، غادي نقسموها على هذا الشكل هذا بحال هكا. نكملوا بهذه الطريقة هذه. حاولوا نديرو جوج باش تجينا الطريقة ساهله. البنات، جربوهم، هادو كيجيو زوينين. العمارة كتبقى الحشوه على حسب كل وحده وشنو بغات فيهم. OK، كيجيو بنان البنات. نديرو هكا. كيجيو على هذا الشكل البنات. نشحرو داكشي اللي في المقيله ونرجعو نجيبو الفرماج حتى هو. المهم البنات، نبداو بسم الله. كنحطو ورقة بحال هكا، كنديرو هكا، كنحطوها في الوسط. الطوية هي هذه البنات، كيجيو بحال هكا. كنهزو الفرماج نديرو بحال هكا. الثانية كذلك، الحشوه كنحطوها في الوسط. كنديرو بحال هكا والفرماج ديالنا. نفس الطريقة عاوتاني، حشوه الوسط هكا هكذا. والفرماج ديالنا كنبقاو مكملين على نفس الطريقة. البنات، تقدروا تزيدوا فيهم ال courgette، خصهم محكوك، اي حاجة بغيتو، كيجيو زوينين بحال هكا البنات. البنات، هادو حاولوا طويو الورقة تاع طاكوس قبل ما تبداو باش كتجيكم سهلة. البنات، هاد الزيت اللي كيبان لكم هنا راه غير ديال la dinde، حيت ما خليتوش تينشف باش ما ينشفش ليا الدجاج. نهزو من الفوق باش ما نهزوش داك البلول. هكا البنات. شوفوا كيجيو بحال هكا. نكملو. ما تخافوش منهم البنات، راه ما كيتحلوش لكم في البريصه. تقدروا ديروهم في البانيني، ديروهم في ال air fryer. انا كنبريسهم غير في ال air fryer، كل وحده على حسب. البنات هاد الزيت اللي كتشوفوا راه حتى البصله تلقات الماء ديالها بحال هكا هكذا. الفرماج ديالنا البنات، نزيدو الفرماج ونكملوهم كاملين ونرجع لكم. هنا بعد ما وجدناهم البنات، دابا نحمروهم ونرجعو.